ده يوم جديد ده. انا مش عن نفسي مش عايز غير فنجان قهوه وصوت نوفوتيك اكزوست. النهارده هنتكلم عن موضوع شيق جدا. ابيع كورسات، ابيع ديجيتال برودكت، ولا ابيع في الدروب شيبينج. دروب شيبينج فيرسز ديجيتال برودكتس، اعمل ايه؟ وفي فيديو نازل من اللي متحضرين، هو احنا ليه بنبيع كورسات. It is sub company من ايكوم بلاكر، اي كوميرس فور ذا بلاكرز، الثانيه ديجيتال. معلش اسمح لي لاخوك، عمري ما اتنكت، عمري ما قعدت اقول لك اصل مش عارف هروح اجيب العربيه بتاعتي الجاكور بتاع ايه او هاجي اركب البورش ولا اي حاجه خالص. انا بتكلم بكل اريحيه يعني تماما، مش بفليكس. طيب ممكن افليكس من الوحيد اللي في الوطن العربي اللي باعوا كورسات غاليه قوي ونازل لناس كتيره قوي. طيب فبالتالي كله بقى بيبيع كورسات، فانا قررت اعلمهم ازاي يبيعوا كورسات. السلسله دي معموله للناس اللي عايزه فعلا تعمل فلوس من الديجيتال كورسز، ودي انا بقولها صريحه، ده الكورس بتاعي اللي جاي، هو ازاي انا عديت ال$1 مليون نت بروفيت من الديجيتال برودكت. كل ده عملته وانا عندي 25 سنه. انا مش عايز اوريك دولار، مش عايز اوريك عربيات، ممكن اوريك ذهب، ممكن اوريك كل حاجه. هم وصلوا وعمر ما العين ما هتطلع عن الحاجه. يلا، الديجيتال برودكتس ولا الدروب شيبينج؟ طيب الصياعه انك تعمل الاثنين مع بعض. ما ترميش الفوكس بتاعك على اسمها اليامي نيشز. يعني ايه اليامي نيشز؟ يعني لسه اي كورس مش عارف ايه، مفيش حاجه اسمها كده يا حبيبي، مفيش حاجه. يعني هو فيه، بس ده مش يعني حاجه لا تورث، حاجه لا تجيب فلوس، مش زي ما انت فاكر ان هم بس بيبيعوا لك الاونطه. فبالتالي الحاجات دي اللي هي اي يوتيوب شانل مش عارف ايه، الحاجات دي لا، ما ينفعش. معلش حط نفسك مكان الزبون. هل اللي باع لك الكورس الاي اي كان اي اي ولا كان بني ادم؟ فهو اتس اول اباوت بيرسونال براند قطعا واحدا. ما تخشش في اللي هو ايه اي اوتوميشن فيديو كونتنت جرافر، مفيش الكلام ده هبل. هو لا اما ديجيتال برودكت لا اما دروب شيبينج. يعني انت احنا دلوقتي في فكرين، في نوعيتين من الناس. طيب اول حاجه عيوب كل واحد. الدروب شيبينج عيبه في فلوس بس اوفر ساتوريتد، كريتيفيتي فيه عاليه جدا. ثالث حاجه محتاج بادجت. رابع حاجه محتاج بالكينج. يعني محتاج بالكينج، يعني انت عشان توصل لمنتج واحد دلوقتي لازم تتست كتير، تخسر كتير، تعمل ستورز كتير، كذا كذا. كل الاي كوميرس بالكينج. البيرسونال براندنج او الديجيتال كورسز مميزات كتير بس عيبها قذر. ايه بقى مميزاتها؟ فلوس، مارجن عالي جدا مهما كان المنافسه. البيرسونال براندنج كل واحد وليه كاريزمته، كل واحد، مفيش حتى لو في واحد طلع قلدني واتكلم زيي بالظبط، كل واحد بيفضل في خانته مهما كان، مفيش حد بيخش على التاني. تالت حاجه مش متطلبه كرياتيفيتي قوي، محتاجه استمراريه جدا، محتاجه استمراريه رهيبه. رابع حاجه وهي اقذر حاجه فيها، انك انت محور الكون. يعني ايه محور الكون؟ يعني انت الكور بتاع البيزنس. يعني انت في المستشفى البيزنس وقف، انت لا قدر الله حصل لك حاجه البيزنس وقف. دي ضريبه الوان مان شو. زي مثلا شركه الانتاج والممثل، الممثل بياخد الهايب بتاعه بينزل، لكن شركه الانتاج على طول. بس مميزاتها شركه الانتاج عندها مصاريف كتير، ما بتكسبش بروفيت. يعني لو شركه الانتاج دخلها 10 مليون جنيه مش زي ما الممثل دخله 10 مليون جنيه. فبالتالي سريعا الاثنين واحد. بس الديجيتال برودكتس للناس فعلا اللي حابه تشتغل اونلاين بصفه كبيره جدا. وانا عندي طلاب ولو ضغط عليا هقول اساميهم
كانوا طلعوا هم بقوا بيبيعوا حاجات في الدروب شيبينج. فبالتالي حد بيفكر في الديجيتال كورس مش لازم تعمل الغلطه بتاعتي. انا عن نفسي اتاخرت كتير، مش كتير قوي يعني بصراحه، يعني عشان اطلع مش اتاخرتش كتير، لا والله بجد، لا مش عايز الناس، بس يعني انا كنت متابع استراتيجيه لولا ان ربنا سترها معايا بجد وكان حظي كويس. انا يعني ما طلعتش اتكلمت كلمه قدام كاميرا غير لما كنت عامل اكتر من $1,000,000 ريفينيو من دروب شيبينج. مش زي ناس تعرف ما تفقه شيء، بس انت ممكن فعلا لا تفقه شيء وتطلع تعمل فلوس، لانك مش اقل من اي حد طلع قدام كاميرا وقال لك تعمل ايه في الدروب شيبينج. بجد الناس كترت قوي يا جماعه، وهما مش غلط، هما بيبيعوا ديجيتال برودكتس، هما مش غلط، بس الغلط اللي هما بيعملوه ان هما فعلا لا يفقهوا. بغض النظر بقى هو بيقدم سيرفيس، بس على الاقل افقه في الشيء اللي بنصب بيه، مارسته. بس الفكره كلها طالما في حد، انا بقى بكلم بقى اليوزر بتاعي، طالما في حد لا يفقه في المجال وطلع قال كلمتين وباع كورس، انت كمان تعرف تعمل كده. فانا بكلمك انا بقى هنا عشان اقول لك ان انا جاي اعلمك ازاي تعمل كده في السلاسل اللي جايه. اكتب تحت ديجيتال عشان فعلا تحفزني. ولو بنتكلم على الفلوس، الديجيتال برودكت طبعا انت بتبيع منتج رقمي، بتبيع مجهود، سيرفيس. في دروب شيبينج انت بتبيع منتج، وده اللي خلى حببني اصلا في الموضوع. انه انا عشان انا ابيع كورس، عايز اجيب $3000 في الدروب شيبينج، لازم اجيب يعني ممكن نقول لو بكسب في المنتج لازم ابيع 100 منتج، 150 منتج، 300 200 منتج مثلا، 200 بني ادم، 200 مشكله، 200 بق، 200 عقل. لا يا باشا، انا عايز واحد بس يديني ال3 تك وانا وهو نقعد نكلم بعض. فانت لو بتبص المارجن خبطه، خلي بالك، ما انا هديك درس صغير جدا وهيفرق معاك في حياتك. اسمعني كويس قوي. طول ما انت بتفكر ان انا اجيب 1000، هتحاول سقف حياتك هجيب 1000، بس فكر 1000 المفروض 2000. عارف المليونيرز بيفكروا ازاي؟ عارف البليونيرز بيفكروا ازاي؟ انا معايا 100 مليون، انا عايز اخليه مليار. بيتحدى الطبيعه بجد. يعني انا اوريك سكرين شوتس، كنت دايما انا عايز باي اوت ب5 ب3. انا شهر 9 اللي فات باي اوت ستاك 60 50 70 60. انا بكلمك ده على فكره دروب شيبينج، بس بكلمك في الفكره عامه، انه ما تفكرش ان انا ادبل 2 اكس ده، لا 10 اكس 9 اكس. اللي كان اللي درس لي الموضوع ده جرين كاردون قال لك ما تفكرش في ال 2 اكس ولا 3 اكس، ما تجيبش ضعف اللي انت بتعمله، فكر تجيب 10 اضعاف، ضربه مرزبه خش. فبالتالي دايما العالم بيبقى محتاج، حتى الهاي تيكتس برودكتس بقت سوقها اكبر بكتير. اقول لك انا على حاجه، انا معظم الحاجات اقول لك على برودكت انا بعمله اللي هو كدروب شيبينج. ما تفكرش هو منتج اللي بكسب فيه 50 و60 دولار، لا فكر في البرودكت اللي اكسب فيه 100 و200 دولار. بس ده بقى منتج ومشكله واتكسر والشيبينج تايم. الديجيتال ما فيهوش كده. اكتب لي ديجيتال عشان تحفزني اكتر، اكلمك اكتر عن ازاي انا بعت الديجيتال برودكت، واعلمك ازاي تطلع تعمل كورسات وتبيعها. سلام عليكم واشوفكم في يوم تاني. سلام عليكم.